السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. الفيديو ديال اليوم غتشوفوا معايا واحد التحدي اللي درته مع راسي، هو تحدي اكله ايطاليه. بالنسبه لهاد الاكله سميتها ريزوتو. ريزوتو هو طبق ايطالي كيتقدم عاده كمقبلات قبل تناول الطبق الرئيسي، كيدار ولكن غير الرز بوحدو. اما الا دخلنا عليه الدجاج كيف ما غادي ندير اليوم في هذا الفيديو، فكيتحضر كطبق اللي هو رئيسي. باش نحضروا هاد طبق الريزوتو كيف ما غادي تشوفوا معايا، غادي نحتاجوا الدجاج. فبالنسبه لكميه الدجاج على حسب عدد الافراد اللي كاينين معنا، هنايا تقريبا درت واحد نص كيلو ديال الدجاج كيف ما كتشوفوا معايا. غنحتاجوا الخرقوم، الملح، التحميره او فلفل الحلو، غنحتاجوا الابزار، 3 ديال فصوص الثوم، زيت نباتيه، 2 معالق كبار ديال مطيشه، بصله مشلضه، غنحتاج 2 جلبانه تقريبا 200 غرام، فلفله خضراء مقطعه قطعات صغار، مطيشه طياب على حسب كميه الافراد، و4 ديال الرز. من الاحسن يكون الرز كلاصي. ندوزو دابا لتحضير الاكله ديالنا. غادي نبداو كما كتشوفوا كاميله ولا الاناء اللي غادي نطيبوا فيه، غديروا فيه الزيت النباتيه وتستفوا فيه الدجاج، كتزيدوا عليه الملح. هنا كتكون البوطه مشعوله على نار مهيله، وكنبقاو نقليو هذاك الدجاج كيف ما كتشوفوا معايا حتى تيولي لونه ذهبي. كدوروا على جميع الجهات حتى تذهبوا شويه. كنحيدوا الدجاج وهذاك الزيت اللي بقى لنا في الاناء اللي طيبنا فيه، كنلوحوا عليه البصله والفلفله وكنبداو نشحروهم كيف ما كتشوفوا. كنبقى نشحر ملي كنحس بهم هبطوا شويه كنزيد مطيشه قطعه قطعات صغار، وكنضيفوا 4 ديال الرز كيف قلت لكم من الاحسن الرز كلاصي، وكنزيدوا كذلك الجلبانه. من بعد نديروا 3 فصوص ديال الثوم ونبقاو نخلطوا مزيان كيف ما كتشوفوا. نزيدوا الزعفران، التحميره، الزعفران والتحميره معلقه صغيره، الملح اللي داك شويه اللي بقى لينا قضيصه نتاع الملح، نضيفوا الابزار وكنبقاو نخلطوا هذاك الخليط كما كتشوفوا حتى تيتجانسوا جميع العناصر مع العطريه اللي درنا. فملي كيتخلطوا كنزيدوا تقريبا واحد اطرو ديال الماء، والربع اطرو اللي غادي يبقى لنا كيف ما درت لكم في المقادير ولا كيف ما تشوفوا المقادير في اخر الفيديو، كنخليوه واحد ربع الماء تنستعملوه من بعد. هنا مورا ما نخليوه شي شويه يطيب، كنزيدوا مطيشه ديال الحب كيف قلت لكم 2 معالق كبار، وكنبقاو نستفوا الدجاج ديالنا اللي قليناه في الاول وحطيناه، وكنزيدوا ديك ربع لترو ديال الماء اللي خلينا. فكنخليوه كيطيب حتى يتشرب هذاك البلول ديالو، وكنحضروه ولا كنحطوه في طبق التحضير كيف ما كتشوفوا تيجي على هذا الشكل. جربوها البنات، كيجي بنين وزوين كيف ما قلت لكم. كطبق رئيسي تيجي خفيف وزوين، ونتمنى البنات تنال اعجابكم هذا الاكل اللي درنا اليوم او التحدي الايطالي اللي درنا اليوم. ولا عجبكم خليو لي لايك وخلوا لي تعليق وقولوا لي كيف جاكم. واللي اول مره يشوف الفيديو كنتمنى يدعمني بابوني. وبالنسبه للمقادير كيف ما العاده غتلقاوهم في اخر الفيديو. والسلام عليكم، تلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله.